السلام عليكم mes copines. Alors aujourd'hui راني في عامله بنت je m'ennuie comme pas possible، وقلت اليوم العشاء غادي نديره معاكم. Alors درك تعرفوا بلي انا في الدار كي نبغي ندير عشاء c'est un vote، نخليهم ما يخيروش راه ياكلوا. Bon, ils exagèrent pas non plus، زعما ماشي حتى يهبلوني من عقلي يخرجوني من عقلي، بصح نبغي نطيب لهم ماكله اللي يبغوها، parce que واحد كي طيبي لها ماكله اللي يبغيها tu es sûre بلي ياكلها. Donc aujourd'hui ان شاء الله يا ربي غادي ندير حريره بلا لحم، باش نقول لكم حاجه، parce que غادي ندير معاها بوراك بلا viande hachée. Donc toujours الانسان ما تكونش ماكلته كاع باللحم فيها والو. Donc غادي نقي معاكم دروك الخضره. شفتوني نقيت حبه بطاطا، غادي ندير غير شوية حريره و facile ماسيل rapide tout ce que vous voulez. Bon هذا d'habitude كي يكون كروطه كي نكون باغي نديرها في الطعام غير نحكه، بصح دروك راني باغي نديرها في الحريره. Donc نقلع la peau، حبه كابويه خضراء. لا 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 لا. Alors حكوا لي الشيرات كي راكم. Donc on est déjà à 54 ولا 56 abonnés, je suis tellement fière. انا pour moi يسوى عندي الملايين. Donc merci beaucoup لكاع الشيرات اللي راهم يتبعوا فيا. Je sais la qualité de mes vidéos c'est vraiment du grand n'importe quoi par rapport à ce que les autres filles font. Mais والله نوعدكم que je vais améliorer إن شاء الله la qualité de mes vidéos. Je vais essayer de faire de mon mieux. صح. كاروطه aussi pareil. Donc غادي ندير زوج حبات كاروطه. Voilà. Tout simplement. نديرو زوج حبات كاروطه. Je préfère ça que نقعد من نهار الاول تشوفوا genre émission تاع سميرة تيفي خضرة منقيه من هذا باش تعرفي بلي la cuisine c'est rapide. C'est-à-dire ماشي حاجة اللي غادي تشدنا ولا غادي نقعدو نبطو فيها ولا non, au contraire. انا دوكا راني نطيب راه مازال ما طلع غير 5 هكا ونص ولا. Je préfère نبدا عشايا à l'aise، surtout que مانيش نخدم en ce moment، باش يطيب على غرده. من بعد البوراك غادي نوجده معاكم، بصح غادي نقليه حتى tout à l'heure، زعما نكون من la dernière minute كي نعرف بلي ça y est باغي نتعشو ندير المقله تاعي rapidement ونقلي البوراك تاعي. Donc غادي ندير زوج حبات طوماطيس، دوك تشوفي ماشي حاجة طوماطيس صغيرة، ماشي حبه تاع طوماطيس énorme. Voilà نيكوها bien. لا لا وخليت ابشع حاجة في التالي، نموت على البصل، نبغيه بزاف بصح ما نبغيش نكيه، ما نبغيش نكيه، je déteste ça. Voilà حبه البصل الاولى. شوفي مدام حبيبتي عمري، غادي ندير انا زوج حبات تاع بصل، هادي غادي نديرها في الحريره، خاطر قلت لك غادي ندير petite quantité تاع الحريره على حساب غرفيه غرفيه الواحد، on est pas de grands mangeurs de حريره. والزوجة غادي نستعملها في البوراك، خاطر انا في البوراك ندير بصل مع الكفتة، c'est très très bon. خير ما ديري كفته وحدها، دوك تشوفوا من بعد تحضير la farce très très facile. Je sais que كاع تعرفوا ديروها، انا c'est pas pour vous apprendre la recette والله والو، على بالي بلي كاع تعرفوا طيبوا وكلشي. انا c'est plus pour me bon راني grave نبكي، انا c'est plus pour passer un petit moment entre copines. Donc voilà je vais tout mettre هنايا ونطلق عليهم الماء نشللهم. انا c'est pas pour vous montrer la recette والله حبيباتي، غير باش نقصر معاكم parce que je m'ennuie. Je suis pas quelqu'un qui n'a pas travaillé longtemps, donc الخضرة ما خدمتش صافي فايت شهر، donc vraiment c'est la galère. جبت القدرة العجيبة تاعي خضرتي شلت rapidement، مدروش الماء بزاف. Qu'est-ce que je vais faire؟ غادي نقطعها. Donc انا نبغي نقطعها vraiment صغيرة parce que ما نبغيش de fines rondelles de fins morceaux، باش de fins morceaux حاجة صغيرة عليها باش طيبي بالخف، ما نبغيش نديرها de gros morceaux خلايع. انا بعد شنو ندير bras mixeur نطحن. Je vais vous épargner هذا المقطع، خاطر à part غادي ندير حداكم دروك ما غادي نزيد لها والو. من بعد غادي كي نطحنها غادي نزيد لها واحد ال mélange تاع شوية فرينه مع شوية خط شوية ماء بالفرشيطه rapidement، ومن بعد نزيدها ال mélange بصح نصفي هذيك الفرينة باش ما ديريش les grumeaux دوك الحبيبات. Que tout réjouit. حريره ساهله، اسرع حريره في العالم. ماشي تبان لكم زعما حاجه, c'est juste une soupe de légumes. غير نزيد لها شويه كرويه والقزبر تولي حريره. C'est pas la même la tomate concentrée, ما نزيدهاش دروك. Des fois, sincèrement, كي نوجد حريرتي, je trouve بلي la couleur, elle est bien, elle est bonne, c'est-à-dire j'évite d'utiliser trop de tomates concentrées. الا la couleur تاعها عجبتني et tout, même pour le goût, je peux m'en passer de la tomate concentrée. انا بروحي ما نطيبش بزاف la tomate concentrée, d'accord? Voilà. والحبه تاعنا تاع البطاطا تزيدوها بنة على بنة. Voilà. Donc regardez, غادي نوري لكم غنقلع هاد le support. Alors voilà, ça, c'est le mélange تاعي تاع les légumes. غادي نزيد دروك les épices. Donc les épices, c'est la base, hein. Les épices اللي تعرفوهم كاع. Donc سكنجبير, كركم, شويه حرور. Bon, حرور هذا شيت غير sachet راني consommé فيه مازال ما عرفتش. انا نبغي نروح نشري بدي جديده نشري بزاف نشري زعما une quantité لا باس بها باش نخدم بها à l'aise. Bon, سكنجبير غادي نزيد غير هكا quantité. Voilà. البصل انايا مش عارفه انا نتوما كيفي, mais انا البصل يبكيني بالدموع نحطهم بالدموع يحقرني البصل. Voilà aussi. Bon, les épices, faut pas en avoir peur, hein. De toute façon, انا نخدم بالسكنجبير الكركم هادو كاع من حنا الصحه شويه فلفله حمراء. Donc je vais mettre du كركم تاني هاني نخرج من ال sachet. Bon, في شيفا سيدتي انساتي انا ما عنديش assistante في la cuisine qui m'aide, donc c'est vraiment كيما نتيا في الدار. انا قلت لكم, c'est pas pour vous apprendre à faire الحريره. على بالي بلي خواتاتي كاع يعرفوا يديروا الحريره واللي ما تعرفش راني وريتها. La seule différence entre ça والحريره تاع اللحم, c'est que de préférence الا بغيتي ديري اللحم تقلي هاد الخضره تاعك تقليها مع اللحم ولا تقلي غير البصل والطوماطيس واللحم بعد تزيدي les légumes الاخرين. C'est aussi simple que ça. زيت تاني au pif. تشوفي انا هي la spécialiste تاع au pif. ومن بعد زيت كملت ثاني. On n'a pas encore fait de courses. Généralement ما نخدمش انا بالقرعه هذه الصغيره. Je préfère avoir قرعه كبيره. هيا une petite quantité de قزبر. Voilà. هذه غير دروك شيتها ندير غير شويه تاع قزبر ومن بعد نزيد شويه قزبر. Voilà, نشلو bien parce que راكم عارفين comment. Voilà. Voilà, je vais faire l'effort تاع نقلي شويه في الزيت. بعدين je fais le reste. Enfin, نقلي شويه فوق الزيت avant de rajouter الماء. Voilà, le mélange تاعنا راه يتقلى فوق النار. Donc خلوه يتقلى غير شويه. دوك نزيد شويه زيت كي يتقلى غير شويه نزيد الماء حامي ونبلع ونخليها طيب. كي طيب هاد الخضره, bon, اللي عندها اللحم اللي عندها ماجيكو اللي عندها كيما تبغي. انا ما بغيتش ندير بزاف jambon, je préfère غير les légumes مع القزبر تاعهم. من بعد نطحن هاد le mélange ونزيد له واحد الخلوطه نديرها من بعدا تشوفوها معايا, d'accord? Donc maintenant, on va passer à la préparation de la farce à ديول. À tout de suite. Et maintenant غادي ننتقلوا la farce تاع البوريك. ساهله ماهله هي تاني. نشعلو النار نديرو شويه زيت, voilà, شويه parce que غادي نقلو بصل. Voilà, نخلو الزيت تاعنا يحمى. OK, غير تعرفوا بلي انا entre-temps باش ما نغمكمش معايا déjà مغمومين avec l'actualité تاع البلاد قدرت حابه بصل وقطعتها خاطر كون قطعتها وقعدت ندب عليكم ما تساعدنيش وما يشقاش تعيبوا لي المقله تاعي parce que والله العظيم نزعف منكم. ما تلعبوهاليش كاع قولوا عندكم les Tefal. انا عندي جوج مقالي كيما هكا راهم عندي ملي تزوجت, ça fait 9 ans. نموت عليهم ونبغيهم بزاف ونخدم بهم كل يوم. Donc خلو الزيت يحمى تاعنا. غادي نزيدو البصل كي تقلى تيدبال شويه نزيدو له الكفته, une petite quantité, ماشي حاجه كبيره. وغادي نزيد ثاني الزيتون مقطع. انا الزيتون مقطع نبغي البوراك يكون riche، donc الزيتون مقطع غادي غير نشله، ما غليتاش في الماء باش ندير عليه الملح. D'ailleurs ما غاديش ندير كاع الملح في à peine شوية في البوراك. ونزيد morceau تاع Tartino ندوبه مع هذيك la farce, tout simplement. هذه هي la farce تاعي. Donc la première étape هي حميت الزيت، شعلت عليه النار باش نديرو بالخف. Mais vraiment والله je tire chapeau les filles اللي راهم يديروا les recettes ولا يدوكم معاهم برا. C'est vraiment difficile de filmer, surtout كي ما تكونيش موالفه. Donc دروك راني نهضر genre كلي راهي معايا وحده في la cuisine وراني نقصر معاها، mais c'est vraiment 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 pas facile. Donc نزيدو، راني نتعلم، ان شاء الله يا ربي نزيد نتعلم plus que ça. قطعت البصل الجميل. Faut dire que الخضرة في بلادنا elle est magnifique، هذا c'est bon point. الحمد لله عندنا خضرة شابه. وانا البصل ما نبغيش morceaux صغار صغار، كي يدبل نبغي يقعد شوية باش نستبنى في البوراك. كل واحد وكيبغي، تبغي كاع tu le haches، تبغي ما ديريش. كاين اللي ما يبغولهاش البصل في الدار، كاين اللي هي ما تبغيش البصل في الدار، voilà. Donc غادي نخلي البصل يتقلى ونعاود نولي لكم باش ما تكرهوش مني. صح، on fait une petite pause et on revient. دروك la première étape اللي درناها هي درنا البصل يتقلى لنا فوق النار باش يدبل شويه، حبه بصل, c'est tout. Donc je vais ajouter cette série. الكفتة هادي كاع بعدا غادي تولي bien bien محلوله، غير ما راهي خارجه من ال congélateur. انا غلطت، شريت انا pour 400 دينار 40,000 تاع كفته congelée. حنا déjà, oups, طيحت une quantité, mais bon، هادوك يجيو كتبا ياكلوها، عندي deux chefs في الدار. Donc عندي غير ال congelé هنايا. Bien sûr ما كاينش حاجة خير من ال frais, mais normal انا ما ناكل congelé، ما عنديش اشكال. على بالي بلي منه ومن هيهم ماشي مليح للصحة et cetera et cetera. الله غالب، on peut pas tous les jours se permettre du frais. Donc oui، شوية ملح parce que الاخر يسموه، يا ربي يا ربي، الزيتونه اللي دايرتها نقول لكم ماشي قلعت لها الملح تاعها. شو عيني ميزاني، ماشي زعما تاع bon ما تبغوهاش تاع عيني ميزاني، mais حسابكم تعرفوا كاع les quantités. حتى انا des fois نقعد نشوف في les groupes تاع الماكلة نخلع، قسما بالله، الله يبارك، الشيرات راهم يطيروا في الكوزينه. وهي شو le plus important لهنا تكونوا هانيين وتبغوا غادي تروماكي. Par exemple تبغي الماكلة تاع ماماك ياك، تلقي راجلك ولادك والفوا الماكلة تاعك، بالك كاين d'autres personnes ils vont la critiquer، بصح هما pour eux هذيك هي الماكلة كاع البنينه في العالم. غادي يكون تهضري معاهم يسقسوهم الناس، يقول لك بلي non، ماما هي اللي طيب الماكلة كاع بنينه في le monde, et ça fait plaisir, vraiment, ça fait vraiment plaisir. وين درت الخضر؟ غادي نزيد جوج فصوص تاع ثوم تاني n'importe comment. كاين تبغي تطحني زعما تاشيهم، الا عندك hachoir صغير تاع ثوم، عندك appareil تاع ثوم. انا عندي هاد الصوالح بصح حنبوك خصني معي. علاش زوج حبات تاع ثوم تطحن كيما كان الحال وصاير ياكلوهم، كيطيحوا فيهم ياكلوهم. الثوم بروحه c'est un antibiotique naturel. الناس اللي تعرف قيمة الثوم ديرة في الزيت زيتون تاكله ديرة. حنايا لا، c'est pas notre truc. ولادي باش ولاو ياكلوا شوية ثوم تخرجوني من رحمه ربك. يابا بقايته تاع الثوم قلت لكم كاع هكا ودوك تشوفوا ال résultat تجي ماكله بنينه sans زواق sans منا. وما نعاودش كي ندير une séquence نديرها نكملها، ماشي ندير une séquence نعاودها 15 خطره باش تبان parfaite في la vidéo. علاه ما نكذبش على روحي؟ ولا نشري des ustensiles de cuisine جدد زعما تقولوا oh là عندها مقالي شابين وعندها، نكذب على روحي. عندي انا la vaisselle تاعي تاع كل يوم نخدم فيها بشحال من عام، نبغيها موالفتها. كاع عندنا la même cuisine، كاع عندنا كلشي كيف كيف، tout simplement. نيشان la cuisine كاع نطيحو وندفقو، ما نلعبوهاش نطيرو. Mais bon، ولا حنا les Algériens تنطيرو في la critique، donc il y aura toujours quelqu'un qui va me critiquer. J'espère que non. راكم تشوفوا الكفته شويه كي ولات، ça va être super bon. Bon، انا عندي المعدنوس، ça sincèrement ما غاديش نزيده للبوراك. هي c'est très très bon كون نزيده للبوراك تاع ولادي، ما يبغوليش المعدنوس داخل في البوراك. Donc كل وحده adapter la recette تاع la farce تاعها على حسب. كاين اللي ما يبغيش البصل ما ديري بلاش، كاين اللي يبغي البوراك بالدجاج، كاين اللي يبغي البوراك غير بالبطاطا، كل واحد وبوراكه. ها voilà، غادي نسيي شويه نخف parce que التليفون تاعي déchargé لي، غادي نديره يتشارجا pour la suite. شوفوا والله العظيم ما تنشم واحد الريحه شابه تاع حريره، pourtant ما درت ni كرويه غير les légumes. ولا دوك نقص عليها شويه النار. Donc نزيدو الزيتون، انا ولادي يموتوا على الزيتون، غير ديري الزيتون وقولي ما درتش. نديروه sachet غير 5000 تاع الزيتون مقطع، parce que mais à part ça ما غاديش نستعمله à part ça، ولا كاش des fois ندير لهم اومليت بيه ولا يبغوا الزيتون. Donc voilà هادي ma farce. دوك مين طيب غايه هاد la farce نزيد لها un morceau تاع Tartino، ها ولا Cheesy ولا Le Chef ولا اللي يكون عندك، ولا fromage portion، ولا ما عندكش ما ديريش. دوك نديره مع هاد le mélange باش يدوبلي، انا نبغيه دايب. Voilà، ونخلي la farce تبرد complètement باش نعمرها في الديول تاعي. دوك غادي نزيد الفرomage تاعي، نطفي على la farce، نديرها في récipient تبرد bien comme il faut، ونشارجي التليفون ونولي لكم باش تشوفوني كي نوجد البوراكه تاعي. Le plus simple du monde، c'est tout. À tout à l'heure. كيما راكم تشوفوا la farce بردت شويه، غادي نزيد لها حبه بيض، غادي نخلطها غير هاك وناجوتيها لهاد le mélange. Donc la farce كي تكون بارده شويه c'est encore mieux parce que ما غاديش تطيب لنا. Donc انا استعملت Brique d'Or ولا لا Excellent، يديروا 9000، شريتهم 9000، مش عارفه اش راهم يديروا. وجدت زوج طباصه، donc طبسي غادي ندير فيه mes cigares، mes gros cigares، طبسي نحط فيه نوجدهم باش نقليهم. Voilà هذه هي. Donc غادي نبداو نوجدوا les cigares تاعنا. La طريقه سهله بزاف. Donc هنا درت انا وراقي complet، هنا نقلب شويه parce que là c'est là où je vais mettre la farce، وما نبغيش تكون الورقه رقيقه تتخسر لي. Donc je vais essayer de faire ça le plus normal possible، بلا ما ندفق، بلا ما نهرس، بلا ما نطيح ال ring light، بلا ما خش انا la reine تاع الكوارث. Voilà نعمرو غاية la farce تاعنا بيم بيم ونزنو tout simplement on fait ça. Bon انا عندي واحد العفسه toujours نديرها، شوف fromage داك le carré toujours نخلي un petit morceau ملي نخدم به comme une colle، une colle en fromage, y a pas mieux franchement, on est d'accord. Donc هادو هما tout simplement. Donc انا غادي نكمل الحبيبه تاعي ونعاود نوليكم. كيما راكم تشوفوا البوراك تاعي كملته وجدته، نحطه de côté. كي نكمل الحريره نعطاكي البوراك. Alors j'ai zappé بزاف les étapes، غير سمحوا لي parce que ولدي الشرير دخل وما خلانا نديرو والو، دايوغ راه يقلقش فينا من صبحه ربي parce que جاع ما ركزش معاه. Donc qu'est-ce que j'ai fait، انا ديك الحريره تاعي طحنتها بال robot mixeur، صح قلعت الحشيش وطحنتها، خليت شويه حشيش راكم تشوفوا c'est très joli. وزدت لها واحد le mélange فيه شويه خل، شويه فرينه، شويه ماء، ضربتهم هكا بالفرشيطه وصفيتهم وزدتهم. ما بغيتش نتقلها بزاف parce que هذه غادي ناكلوها في العشاء، بغيتها خفيفه هكا comme une soupe légère de légumes. البوراك تاعي قليته بطبيعه الحال بطريقه سهله بالزيت، في الزيت normal، تبغوا ديروه في ال four ديبو plat، ديروا papier sulfurisé وديروا شويه دهن فوقه ثاني مليحه، تنجموا كاع ما ديروش دهن، عندكم problème de cholestérol ولا. Et une jolie salade verte tout simplement. Donc هذا هو عشانا. J'espère que عجبتكم هاد la vidéo malgré فيها بزاف تقطعات، مازلت راني نسي نتعلم باش ندير فيديو شابه. Donc واش رايك سيرين بنتي في العشاء تاع اليوم؟ قولي لهم. بزاف. واش تقولي المتتبعات الجدد تاعنا يابونو كاع la chaîne؟ سووا like واشتركوا في القناة وضعوا زر الإشعارات. يا دا هاي حافظه. Bon voilà, donc ولدي déjà بدا ياكل, mais il a 3 ans, il peut pas s'exprimer. ما قلت له يعبر لي على الاكل، هو déjà كلشي يجيه بنين، ما عندهاش اشكال. تهلاو في رواحكم، à très bientôt. مكي شا تقول لهم؟ Bye bye خواتاتي. Bye bye. نبغيكم. نبغيكم. نبغيكم، ديروا like. اه، ديروا like لماما. ديروا like ماما، طيب غاية. راكم تسمعوا في راهي تسوفلي فيه. Bon، ما نهبلكمش، allez, bonne soirée، صحة عشاكم، صحة فطوركم، ربي يحفظكم من الكوفيد، ونتلاقاو في فيديو جديدة rapidement. Bisous bisous.